وده بقى شكل بشرتي بعد ما خلصت الجلسه. هنعمل مع بعض النهارده جلسه ديرمابين لتوحيد لون البشره. اول حاجه جبت مزيل للميك اب اللي انا عملته لنفسي ونزلت لكم فيديو ازاي نعمل مزيل ميك اب بنفسنا في البيت. بصوا بشرتي قبل عامله ازاي، وهبتدي بقى امسح كل الميك اب اللي موجود في بشرتي. بعد كده هغسل بشرتي كويس جدا وهحط بنك وهرجع لكم تاني. اول حاجه حطيت السيرم المعالج على بشرتي حسب احتياج البشره، لان في ناس كتير قوي بتسالني تقولي يعني ايه سيرم معالج، هقول لكم وانا شغاله. تاني حاجه هفتح السن المناسب برضو لبشرتي، انا محتاجه ايه بالظبط، وبناء عليه بنحدد المقاس. وبعد كده هبدا احطه في الديرما وابدا اشتغل على بشرتي. هشتغل بالديرما بين على بشرتي. السيرم المعالج هو ايه؟ هو السيرم اللي احنا بنحطه حسب احتياج بشرتك. يعني انت عاوزه تعالجي التصبغات، عاوزه تعالجي المسام الواسعه، عاوزه تعملي نضاره لبشرتك، اي حاجه انت محتاجاها احنا بنحددها اثناء الكشف، وبعد كده بنقول لك بشرتك محتاجه انهي سيرم. طيب لازم ينزل وشي دم وانا بعمل الجلسه؟ مش لازم وشك ينزل دم، او حسب برضو انت محتاجه ايه. يعني ايه؟ يعني لو انت بشرتك محتاجه نضاره بس ممكن نتك شويه بسيطه على بشرتك زي ما انا بتك كده على بشرتي دلوقتي، ومش لازم ان انت تنزلي دم، بس بحاول اتك شويه. لكن لو انت بتعالجي الحفر، بتعالجي المسامات، بتعالجي اي حاجه في بشرتك مشكله جامده، يعني لازم بننزل دم علشان نتاكد ان الكولاجين اتنشط في بشرتك. الخطوه اللي بعد كده او اهم سؤال ممكن تكونوا بتسالوه لي هو انا امتى اعمل الديرمابين؟ بتعملي الديرمابين المفروض مره كل شهر او كل شهر ونص على حسب بشرتك. مده الجلسه تقريبا ما بتتعداش الربع ساعه. طيب السؤال بعد كده اللي دايما بساله وانا بعمل جلسه الديرمابين، هي فعلا بتقشر البشره، وتقشير البشره بياخد وقت قد ايه؟ بشرتك بتقشر على حسب الجلد بتاع بشرتك، بيختلف من كل واحد للتاني. هل التقشير بيكون كبير؟ برضو على حسب. في ناس بيطلع منهم جلد وبري، وفي ناس منهم بيطلع جلد بيكون كبير شويه. طيب وبعد كده بيحصل ايه؟ بنديكي روتين معالج لبشرتك علشان تحصلي على افضل نتائج بعد ما بشرتك بتقشر. السؤال اللي بعد كده وناس كتير بيسالوه، هل انا ممكن اعمل الديرمابين على طول استخدمها كاسلوب حياه؟ افضل حاجه انك تستخدمي الديرمابين كاسلوب حياه جلسه كل شهر او كل شهرين. ليه بقى؟ لان هي بتنشط الكولاجين اللي بيكون مسؤول عن كل حاجه موجوده في بشرتك. يعني هتفضلي دايما شباب، ودايما الناس هيحسوا ان انت عمرك اقل من عمرك ب10 سنين. هسيبكم بقى واعمل شويه من الجلسه. هستغل بقى ان انا بعمل جلسه ديرمابين وهحط توريد شفايف على شفايفي. وتوريد الشفايف اللي عندنا هو توريد علاجي مش توريد لوني. حطيت التوريد العلاجي على شفايفي علشان كمان شفايفي تبقى مورده واحصل على افضل نتيجه، بشرتي تبقى ممتازه وكمان شفايفي تكون منوره. وده بقى شكل بشرتي بعد ما خلصت الجلسه. طبعا كل اللي في وشي ده دم، وزي ما قلت لكم حطيت هنا سيروم توريد شفايف علشان لما بشرتي تبدا تقشر يبان النضاره ويبان التوريد. وده بقى منظر بشرتي بعد ما غسلت الدم اللي كان موجود. شايفين بشرتي عامله ازاي؟ طبعا انت ممكن تسيبي السيروم والدم اللي موجود على بشرتك نص ساعه، ممكن تسيبيه ساعه، ممكن اكتر، ممكن اقل، كل واحد على حسب السيروم اللي موجود. وفي ناس ممكن تسيبه 3 ساعات، لكن انا عندي هنا في المركز ما بحبش ان حد ينزل والدم كله يكون مالي بشرته. بنحاول نحط له افتر كير يكون مناسبه للبشره، بحيث ان احنا نشيل الدم وفي نفس الوقت ما نضرش البشره. طبعا تابعوني وشوفوا بقى منظر بشرتي بعد ما بشرتي تقشر هيكون عامل ازاي.